اسمها actuellement l'ESDA، وهما يقدروا يعطوهم. يوجهوهم. إيه، ان شاء الله ان شاء الله. قلت يعني لازم يكون المنتوج يشوفوه في الواقع. وعندك ما نفهموش يكون formé. voilà، الانسان راه يتعب راسه. وعندنا اشكال واحد اخر شيخ، كيما par exemple هما les stages pratiques ما عندناش مؤسسات المستوى الولاية تاع ماشي، ما كاينش مؤسسات بزاف، ماشي ولاية كبيرة. اللي تما نديرهم les garages، كي نديرهم les garages درت les ناس ما شحال كان كاين اللي خاف منهم، اللي ما يعرفهاش، ما يجي داخل، يا نروح انا يا يروح الوالد تاعو. في stage pratique تقريبا. انتم راكم هنايا عندكم l'équipement اكثر من اللي عنده. ماشي على هذا. هو باش يشوف الانواع الاخرى. يتعلم communiquer مع ال client، يشوف كيف même الانواع تاع les moteurs يكونوا بزاف، انواع تاع ال véhicules بزاف. حنا من الناحية وكي شغل نسبقوا له الحياة المهنية تاعه شوية، يبدا ينظر من هذا الجانب. ما عندوش مؤسسات.